السلام عليكم خاوتنا، مرحبا بكم في قناتكم قناة اثاث الثقة. اليوم جبنا لكم الجولة الثانية اللي راهي على les bahuts و les argenteries. دوك يتقدم معنا الاخ خليل وراح يشرح لنا السلعة. خاوتي خواتاتي، كيما كان معكم خونا حليم وراكم بزاف صوالح في ال nouveau magasin تاعنا تاع اثاث الثقه، showroom جديد. راح نزيد ندخلوا ال showroom القديم تاعنا اللي هو toujours جديد في خاطركم. عندنا le bahut في ال blanc اللي demandaو بزاف، ال bahut في ال blanc. هاوليك ال bahut اللي راهو كيما يقول لك bien bien fini، la finition، le bois hêtre، فيه ربعه les tiroirs لهنايا، وعندكم هنايا à pied تفتح الباب. شوف كيف تستفل السلعة مدام، شوفي كيفاش تخبي سلعتك، ترفد حاجة شابه. حبي يقول les thermos ولا طباسه ولا عفسه كامل في ال bahut. قاعدة زجاجيه من هنايا من الفوق خدمناها en noir باش تجيب blanc ب noir، plus l'encadrement تاع المراية كامل في ال blanc، le bois hêtre. هذه ال bahut هذا اللي راه السعر تاعو 11 مليون و800. toujours les argenteries de coin، هذا الخطرة في ال ovale، هاوليك في ال ovale، demi ovale، حاجة شابه شابه بزاف. فيها ثلاث طاجيرات لهنايا كيما راكم تشوفوا، مخدومة كامل ب le bois hêtre، حاجة bien finie، la finition. عندكم هنا porte تخبي فيها صوالح. toujours من محلات اثاث ثقة نخمو على المراة اللي تقول لك اودي انا صوالحي ونديرهم. هاوليك تاع coin وديري فيهم les services، عندك واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، plus les thermos من تحت. السعر تاعها هذه اللي راهي ب 32، حاجة ما شاء الله bien finie في le bois hêtre. ارواحوا تتبعوني نوريكم un autre bahut اللي راهو داير succès كبير. ال bahut هذا هاوليك لناس بومرداس، بالبركة عليهم، ناس زموري بالبركة عليهم. هذا le bahut اللي راهم استفادوا من صباح من العرض تاعو، اللي فيه quatre portes في 1 متر 80، حاجة ما شاء الله، قاعدة زجاجيه، le bois hêtre، وخدمنا لكم هنا toujours miroir تاعو بال fumé كيما تشوفها هنا، كيما تشوفها في قاعدة زجاجيه تاعو. وخدمنا لكم كامل l'encadrement تاعو ب le bois hêtre، فيه ربع بيبان plus tiroir تخبي فيه كامل صوالحك مدام، حاجة ما شاء الله. ها ترفد حاجة ما شاء الله. هذا السعر تاعو اللي راه 11800، ونساعدوكم bien sûr من محل الثقه، حاجة ما تغلى عليكم. عندنا un autre bahut هذايا كيما راكم تشوفوا فيه ثاني 3 portes 3 tiroirs، حاجة bien finie، 3 tiroirs، حاجة bien finie، قاعدة زجاجيه خدمناها بال fumé، l'encadrement كامل ب le bois hêtre، ودرنا لكم هنا design style شبكة. bahut هذا سميناه الشبكه، حاجة ما شاء الله، la finition والديكور. السعر تاعو اللي راهو ب 11 مليون و800. زيدوا شوفوا les bahuts اللي من هنا، تبعوني خوتي، عندي 3 bahuts. هامليك 3 bahuts اللي راهم هنا في محلات اثاث الثقه، toujours في demandaو ال bahut. عندنا bahut هذا شحال شباب، هذا ال bahut اللي راه 12 مليون 800، فيه مساعده، toujours فيه 4 portes، وعندكم هنا les tiroirs، rail glissante، bois hêtre، حاجة bien finie. هاي la finition قدامكم، ها قدامكم le bahut هذا حاجة جديدة كيما نقول لكم، عالي على الارض، خدموه عالي على الارض على جهة من nettoyage ننسى. عندنا le bahut plus l'argenterie تاعو، bahut plus argenterie تاعو، حاجة bien finie. السعر تاعو راهو ب 19 مليون و800 كيما راكم تشوفوا، 4 portes، 4 portes هنايا في le bahut. هاي la finition قدامكم، حاجة bien finie. هاي لا قاعدة زجاجيه من الفوق، درنا لكم هنا style 3 miroirs séparés كامل هنايا ب l'incision في الطرف، خدمناها كاع بال rectiligne، حاجة شابه. السعر تاعو اللي راه 19 مليون و800. عندنا un autre bahut تاع 11 مليون 800. صح شو la finition خويا، هذا ما تستعملش كاع les boutons spécial. ها تشوف la finition، شو la finition. هاوليك من تجبد المراة تحط يديها هنا وتجبد، هاوليك toujours ها la finition كيما راكم تشوفوا، حاجة في الشباب بال multiplis، فيها 4 portes، ترفد كيما يقول لك بلوسع، ترفد حاله، métrage تاعو 2 متر. ودرنا لكم قاعدة زجاجيه بال noir من الفوق، خدمنا لكم style ovale لهنايا bien fini. نروحو دوكا argenterie de coin، حاجة فخمه، حاجة في الخشين خاوتي، حاجة في الخشين. هذه كي تقول argenterie قول argenterie وما تخافش، حاجة في الخشين، حاجة كيما يقول لك دي باهيه، باهيه بزاف، حاجة لي vrai vrai باهيه. هذه argenterie de coin، السعر تاعها راهو 5 ملايين و 300، 5 ملايين و 300 ونساعدوكم. هذه كامل hêtre، كامل hêtre، la finition، الديكور كيما تحب. روح تشوف la finition من اللور كيما تحب، تدي حاجة bien finie كامل le bois hêtre. هذه راهي ب 5 مليون 800. كيما وريتكم ال bahut دوكا، ها l'argenterie تاعو، وعندي argenterie هذه style importation تاع l'importation 6 مليون 800. واش نقول لكم خاوتي في الاخير؟ ما عليا غير نقول لكم بارطاجيو لنا، كثرونا من ال j'aime، toujours toujours abonnez معانا، حنا رانا هنا في الخدمه. اي حاجة اي استفسار اتصلوا على الارقام موجودة toujours اسفل الشاشة، ورانا معاكم. الاخ علي اللي راهو toujours حاضر معانا. واش راح نقول لكم؟ اتصلوا بينا، كثرونا من ال j'aime. سلام.